إخواني أخواتي متابعي قناة عندك سؤال عندي جواب. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتكم، واللي غادي نواصلوا فيه الشروحات ديالنا والتمارين على برنامج إكسل. فبعد مجموعة ديال الفيديوهات اللي حاولنا نشرحوا فيها انطلاقا من الصفر، يعني جميع المبتدئين يمكن لهم يستافدوا من هاد الدروس هادو. اليوم غادي نافونسيو شوية وغادي نبداو في ثاني فيديو مخصص لي فورمول. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا على فورمول ريشيرش في. ريشيرش في هي واحد لا فورمول اللي عندها بزاف ديال الاستعمالات، ويمكن لها تفيدنا في بزاف ديال المواضيع. اليوم غادي نشوفوا كي نديروا نستافدوا منها يعني في وضع واحد، يعني mettre en place une facture. كيفاش يمكننا ندخلوا فيها لا فورمول ديال لا ريشيرش في، بالاضافه لمجموعه ديال لي فورمول واحد اخرين اللي غادي نحتاجوهم في هاد لا فاكتور. اذا اخواني الكرام، فقدامكم هنايا ليكزارسيس اللي غادي نخدموا اليوم. بالنسبه للاخوان اللي ديجا عندهم شويه ديال المعرفه في هاد لي فورمول هادو، ولا كيفاش يقدروا يخدموا بهم، فيمكن لهم يعني يديروا بوز لا فيديو اون فوا يطالعوا على التمرين، ومن بعد يمشيو للاكسل ويحاولوا يخدموا هذا التمرين هذا. الاخوه اللي مازال ما عارفينش اللي عاد باغيين يتعلموا، فمرحبا بكم. غادي نمشيو دقه دقه حتى نوصلوا للنتيجه النهائيه. فاذا التمرين هو على الشكل التالي. اول حاجه غادي ناخذ واحد لونغلي، وغادي نحطوا فيه هاد لي كوردوني ديال لي كليون ديالنا. كاين الاسم، كاين لادريس، كاين لا فيل، وكاين لو نيميرو التليفون. هاد لونغلي هذا غادي نسميوه ادريس. غادي ناخذ ان دوزيام اونغلي غنسميوه برودوي، وغادي نحطوا فيه لي برودوي اللي تنبيعوا، لو كود ديال لو برودوي، لا ديزينياسيون ديالو اي لو بري يونيتير دو شاك برودوي. وغادي ناخدو ان تخوازيام اونغلي اللي غادي نسميوه لا فاكتور، اللي فيه غادي نخدمو ليكزيرسيس ديالنا. فلا فاكتور غادي تكون على الشكل التالي. دونك هنا لا فاكتور يمكن نزيدو لو نيميرو ديالها. هنا اسم المدينة مثلا أكادير، لو هنا غادي يكون التاريخ ديال اليوم. هنا لو نون ديال لو كليون ديالي، هنا لادريس ديالو، هنا لا فيل، وهنا لو نيميرو دو تيليفون. لا فاكتور غادي تكون على الشكل التالي. فهنا تيكون عندنا لو كود، وهنا لا ديزينياسيون ديال لو برودوي، هنا لا كونتيتي شحال بعنا من شاك برودوي، لو بري يونيتير دو شاك برودوي اي لو مونطون توتال. لتحت يكون عندنا لو توتال ديال لا مارشانديز ولا لو بري توتال، وهنا لو بري اور تاكس، وهنا لو بري ولا لا تي في اللي هي 20%. اي هنايا يكون عندنا لو توتال تي تي سي يكون لا تاكس اللي هي 20%. ففي هذا ليكزارسيس هذا فغادي نشوفوا مجموعه ديال لي فورمول، مي برينسيبالمون غادي نشوفوا لا فورمول اوجوردي اللي تعطينا لا دات ديال اليوم. لا ريشيرش في اون فا لاسوسيي لا فونكسيون سي و لا فونكسيون سوم بور كالكولي لا سوم ديال اون بلاج. فهنايا هما عندي ثلاثه ديال لي زونغلي كما قلنا. فهذه فيها لادريس ولا لي زادريس ديال لي كليون ديالي ولا لي كوردوني ديالهم، لي برودوي اللي تنبيع، وهنايا لا فاكتور هذه هي ليطا فينال ديال لا فاكتور ديالي. فاحنا خصنا نوصلوا لهذه النتيجه النهائيه هذه كما تلاحظوا هنايا. فاذا غادي نجي انا لهذا لونغلي هذا اللي خاوي. كاينه لا ميزون فورم. هنايا لا ميزون فورم راه شفناها في لي فيديو اللي قبل. بطبيعه الحال نخلي لكم في صندوق الوصف لي ليان ديالهم باش تعرفوا كيفاش ديروا لا ميزون فورم في اكسل. فهنايا على بركه الله غادي نبداو. اذا اول حاجه عندنا هنايا لا دات ديال اaujourd'hui باش ما نطابيش مانيوالمون. فيكفي انني ندير هنايا ايغال وندير aujourd'hui. فوالا، دوبل كليك جو سيليكسيون هاد لا فورمولا هادي، وهنايا تنسد لا بارونتيز ديريكتومون، تنزيد اون بارونتيز اونتري. الوغ اوبس تنرجعوا لهنايا تنسوبريميوها. دونك كانت عندنا شي ايرور. غنوليو نشوفوا شنو هي. دونك قلنا سي aujourd'hui، بيان سور خصنا نبداو بايغال aujourd'hui. Voilà, je ferme la parenthèse, je valide et voilà, ça me donne la date d'aujourd'hui qui est le 20 juin 2020. Ou bien sûr, je peux centraliser l'écriture Naya au milieu de la cellule. Voilà, هنا يمكن لي نبدل la couleur ديال l'écriture كما يمكن لي نردها en gras كما تتشوفوا. هنايا لو نون، لي نون ديال لي كليون ديالي تيكونوا عندي في لا باز دوني ديالي اللي هي هادي. هادو هما لي كليون ديالي. فهنايا باش ما نطابيش مانيوالمون اشاك فوا، فيمكن لي ندير واحد لا ليست ديغولونت باش نصوبها هنايا. غادي نتبعوا لي زيتاب سويفونت. دونك تنمشي لدوني، ابخي دوني تنمشي فاليداسيون دي دوني. هنايا جو كليك
validation des données. Encore une fois. Alors, هنايا في autoriser تناخد liste. وهنايا je sélectionne la champ ولا le champ plutôt اللي خاصني ناخد منه ولا نعزل منه. دونك تمشي البرودوي دونك plutôt adresse و je sélectionne هاد لابارتي هادي كامله هنايا تندير اونتري. هنايا تلاحظوا ولا تتبان هاد لو بوطون هادي هنايا فاش نكليكي عليها تعطيني لا ليست ديال لي كليون ديالي كاملين اللي عندي في لاباز. تناخد اي واحد فيهم تنختارو بحال هاد الشكل هذا تا هو ردوه l'écriture blanc ونديروه en gras. Alors, l'adresse هنايا pour ne pas taper l'adresse manuellement pour ne pas perdre du temps parce que l'objectif final الهدف الاساسي من الاكسل هو انني نربح الوقت. فهنايا يمكن لي ندير واحد لا ريشيرش فيرتيكال اللي غادي تكون كالشكل التالي. فتندير ايكال recherche تيطلعوا لي هنا مجموعة الاختيارات. فكاين recherche horizontale وكاين la recherche verticale. سي presque لو ميم برانسيپ. غير horizontal تتقلب على لا فالور ديالك horizontalement و vertical تتقلب عليها verticalement. فانا غادي ناخذ la recherche verticale. هنايا يمكن لي نكمل نطابي مانيوالمون لا فورمول ديالي كيما يمكن لي نجي نكليكي على هاد اف اكس اللي كاين هنايا في هاد لابارتي هادي. وهنايا تيبان لي هاد الطابلو هذا. هاد الطابلو هذا تيسهل عليا شويه المأموريه خصوصا الا كنت مبتدئ مع لي فورمول. Alors, هنايا تيديطاي الديتاي لي بارتي كي كومبوز لا فورمول. عندنا لا فالور chercher, la table matrice, numéro index colonne et valeur proche. غادي نشرحوا كل وحده شنو تتعني. فهنايا valeur chercher. valeur chercher يعني لا فالور اللي تنقلب عليها. هنايا في هذه الحاله هذه تنقلب على لا فالور اللي عندي في لا كولون هنا في هذه لا كولون هذه اللي هي لو نون. دونك انا جو شيرش رضا. الوغ رضا طابل ماتريس هي فين غادي نقلب عليه. لا طابل ماتريس هي فين نقلب على هاد لا فالور هادي. فين نقلب عليها نقلب عليها في لابارتي ادريس هنايا. الوغ جو سيليكسيون لا طابل ماتريس ديالي هي هادي. واخا الا لقيت هاد لا فالور كو جو شيرش اش 5 اللي كانت عندنا اللي هي رضا الا لقيتها هنايا شنو خاصو يعطيني. ترجعوا لهنايا باش نفهموا مزيان. دونك الا لقينا رضا هنايا فرضا هو هذا. شنو خصنا يعطينا. خصنا نقلبوا على لادريس خصو يعطيني لادريس هنايا. دونك هذه سي لا دوزيام كولون ابري لا كولون اللي فيها رضا. دونك هذه تتكون لا كولون 1 وهذه 2 وهذه تكون 3 وهذه تكون 4 انسي دو سويت. دونك انا باغي لا كولون لا فالور اللي كاينه في لا كولون 2 من بعد رضا. دونك فاش نجي لهنايا وتنقول له عطيني لا كولون 2 هنا تيكون ديما 0. تندير اوكي. فلاحظتوا هنايا هو عطاني l'adresse ديال رضا اللي هي بلاص لافونير نيميرو 123. غنشوفو رضا فوالا بلاص لافونير نيميرو 123. دونك هنا الا بدلت مثلا قلت له عطيني ديال عادل فهو بدل لي هنايا لادريس. عطاني ديال عادل. الا درت له ديال حسن غادي يعطيني حي السلام. الا قلت له عطيني ديال دريس فهو تيعطيني قصرية السلام نيميرو 546. دونك لا فونكسيون ديالنا هي خدامه. Alors, la deuxième des choses, هنايا خاصني la ville. La ville, قلنا هنايا c'est la colonne ou la valeur 3. C'est la colonne 3 après la colonne اللي فيها le nom. Donc, تيكون le nom هنايا تيكون هو 1 2 3 4. Donc, غادي له غادي تعطيني la troisième valeur ولا la troisième ولا la troisième colonne. فعاود هنايا هاد 2 غادي تعطيني 3. فغادي نعاودو نديرو هنايا recherche vertical وغادي ناخدو لو طابلو اونكور اون فوا. تنقولو جو شيرش لا فالور اللي عندي هنايا في لو نون فين تنقلب عليها اللي هي لا ماتريس تنقلب عليها هنايا. الا لقيناها قلنا خاصو يعطينا 3. الا ما لقاهاش هنايا سي توجور 0 فهو تيعطيني لا فيل اللي هي تطوان. فوالا. Et de la même manière pour le numéro de téléphone, toujours recherche verticale. Voilà, je clique ici. Je cherche هاد لا فالور هادي طابلة ماتريس هي هادي. إلا لقيتيها فهاد المرة سي لا كاتخيام كولون أبخي فين لا كولون فين كاينة لا فالور كو جو شيرش وهنا 0. اي فوالا سي لو نيميرو دو تليفون. هنايا لو نيميرو دو تليفون إلا شفتو مكاينش الزيرو مكاينش لي زيسباس أبخي شاك دو نيميرو دو تليفون كوم سي الكا إيسي. فأنا جو بو موديفيي لا سيلول ديالي. تنجي لهنايا وتناخد اوتر فورما نيميريك. تنجي سبيسيال وتناخد نيميرو التليفون هيا وتندير اوكي. فوالا هيا لا ديفيرونس بانت 06 12 45 78 et 92. Donc هذا سي pour la première partie concernant les coordonnées de mon client. دابا ندوزو لا فاكتور ديالنا هنايا.
خاصني le code. On a la désignation, la quantité, le prix unitaire et le prix total. بلاتي نحيدو علينا هذه hors taxe. C'est la même chose que le total marchandise. Alors, le code, هنا la même chose que ce que nous avons fait ici, c'est-à-dire واحد la liste déroulante là déjà عطينا les choix. Enfin, نعاودو la manipulation encore une fois. Données, validation des données, liste, voilà. Et là, je choisis la source ديالي اللي غادي تكون هي هاد les codes هادو de 1 jusqu'à 7. Bien sûr, il a qu'un indexeur, je peux sélectionner le champ اللي انا باغي تندير اوكي. فاش ندير اوكي تتبان هاد لو بوطون هادي باش نكليكي عليها فهو تيعطيني لي كود دو مي برودوي. تندوبليكي هاد لا ميزون فورم اللي كاينه هنا ولا لوبيراسيون اللي درت هنايا فتنهبطها عليهم كاملين تيوليو كلهم توت لي سيلول هما il contient هاد لي كود هادو. فوالا. Très bien. Donc maintenant on a dit ناخذ مثلا عندي لو كود 3. لو كود 3 مزيان. Une fois تناخذ لو كود 3 انا خاصني نطلع لي اوتوماتيكمون لا ديزينياسيون ديالو. هنايا toujours غادي نخدمو بلا recherche بلا la fonction recherche verticale. Donc recherche verticale, cette fois-ci qu'est-ce que je cherche? Je cherche هاد لو كود هذا. Alors je le cherche où exactement? Je le cherche هنايا في هاد l'onglet ديال les produits وهذا. Très bien. Donc si je trouve هاد la valeur هادي اللي كنت que j'ai choisi اللي كانت اللي هي le code. Donc si je trouve le code, le numéro de colonne اللي خاصو يعطيني هنايا فهو le la deuxième colonne après la colonne اللي فيها le code ديالي. Donc هنايا كاين les codes وهنا انا je suis intéressé par les valeurs اللي عندي هنايا. Donc c'est 2. لو عطيني 2 هنا 0 et entrée et voilà 3 c'est t-shirt technique. شوفوا 3 effectivement c'est t-shirt technique. فوالا هادي نديرو لها ماسكي باش ما تخربقناش. و جو دوبليك عاوتاني لا فورمول على لي سيلول كاملين. هنايا تيبان دي زيرور غادي نشوفو كي نديرو نحيدوهم. Alors هنا كاين erreur. C'est normal parce que هنا ما كاين حتى شي valeur. Une fois je prends une valeur هنايا par exemple voilà مشات l'erreur. نسونطريو كلشي هنايا باش نتناو. Alors هنا si je prends un autre code 7 par exemple voilà تعطي GPS بوني. دونك انا ما باغيش هاد لي زيرور هادو يبقاو يبانو هنايا فعندي جوج ديال لي سوليوشن. سوا غادي نخدم بلا فونكسيون سي ايرور سوا بلا فونكسيون سي لا ميم شوز غادي نخدمو بهم بجوج. الوغ هنايا نخدمو بسي ايرور سي بلو سامبل تنقولو سي ايرور. فوالا عطيني تنختار لا فالور اللي يعطيني. الا كانت هاد لا فورمول هادي الا كانت هاد لا فورمول اللي عندي هنايا il renvoie هاد ليرور هذا تنقول له هنايا لا فالور اللي باغي نافيشي. انا باغي نافيشي ان فيد. فوالا تندير هاد لي غيومي هادو اي جو كليك سور اوكي تندوبليكي دابا اي فوالا ها هو عطاني ان فيد. فوالا هادي سي بلو سامبل سي ايرور بلو سامبل كو لا فونكسيون سي. تري بيان. دابا خاصني لا كونتيتي. لا كونتيتي دونك هنايا toujours recherche verticale. Alors la valeur que je cherche c'est la valeur اللي كاينه في هاد لا كولون هادي. La matrice de recherche il y a les produits تنقلب عليها هنايا. Donc le prix unitaire اللي تنقلب عليه c'est la troisième colonne. نقول له donc عطيني troisième colonne et هنايا 0. Voilà هي هادي خاصها تكون هنايا c'est le prix unitaire. Voilà. Donc تتقلب على هادي تندوبليكي la formule. Alors je me tombe tout لتحت et voilà هنايا c'est la même chose ça تعطيني des erreurs. Bah, c'est la même chose que tout à l'heure. غادي نزيدو si erreur on tient dire point virgule deux guillemets je ferme la parenthèse je valide après je duplique et voilà ما بقاوش عندنا les erreurs تيبانو. فهنا غادي ناخد un autre code pour voir par exemple 2 voilà ها هما تيبان la désignation et le prix unitaire ديالو. ناخدو 5 par exemple voilà c'est la même chose. غادي ناخدو 6 حتى هي ناخدو واحد et voilà. Donc هنايا une fois je sélectionne je renseigne le code du produit bah, automatiquement il me donne la désignation et le prix unitaire. Après, dans la quantité, c'est la même chose. Je peux utiliser la même méthode que tout à l'heure et chez le données ou chez validation, ou je peux le renseigner manuellement, c'est comme vous voulez. On a dire par exemple que on dit 12 articles, on a 5
هنا خديت 6 هنا خديت 8 هنا خديت 4 هنا خديت 9 هنا خديت 15 هنا خديت allez 12 voilà alors je sélectionne je centralise هنايا au milieu voilà donc هذه la quantité وهذا le prix unitaire d'abord on a le montant total bah, le montant total c'est très simple c'est très clair c'est le prix unitaire fois la quantité donc est égal la quantité fois le prix unitaire et voilà je centralise ça n'a pas toujours la fonction هنايا voilà دونك هنايا كيما تشوفوا ديما تيعطيني هاد لا فالور هادي اللي هي خاويه دونك غادي ندخل عليه لا فورمول سي ايرور alors سي ايرور بوين فيرغول عطيني اسبا voilà et voilà هما لي زيرور مشاو لنا très bien دونك دابا هادو هو لو بري توتال بوغ شاك ارتيكل خاصني دابا لو توتال ديال لا مارشانديز باش تنجي لهنايا فيمكن لي نطابي somme و جو سيليكسيون لا بلاج اللي باغي ندير لها لا somme بحال هكا هذه طريقة كاين طريقة واحدة أخرى اللي هي أوتوماتيك جو سوبريم مثلا تنجي لهنا وتمشي لا سوم أوتوماتيك تيسيليكسيوني هو أوتوماتيكمون لا بلاج إلا بغيت نبدلها نبدلها ما بغيتش نبدلها تنخليها هي فهو تيعطيني لا سوم كما يمكن لي ندير هادي بلوس هادي بلوس هادي بلوس هادي بلوس هادي بلوس هادي بلوس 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 اي فوالا هنايا تعطيني دي زيرو باسكو هنايا عندنا دي زيرور الا بقينا نحيدوهم مثلا في الطريقه هذه في بعوض الفيد يمكن لي ندير زيرو كما تلاحظوا نهبط لهنايا اي فوالا ها هو كاين ولكن باش نخلي هذا الفيد هذا هنايا يمكن لي نخدم اي فوالا alors maintenant le montant du TVA c'est de 20% à le montant hors taxe donc c'est le montant à la fois 20% c'est très simple donc c'est atteint 516 هاد لي مونطون هادو يمكن لي نديرهم en format monétaire voilà هنايا بالاورو يمكن لي نديرهم بالدرهم العملة ديالنا كاين un petit complément d'Excel à télécharger depuis internet et l'ajouter à Excel et comme ça au lieu de هاد الاورو هذا غادي تبقى تطلع الدرهم. Voilà, donc maintenant le total TTC c'est le prix hors taxe plus la TVA اللي هي هذه plus هذه ويمكن لي ندير la somme ديال هذه. Voilà, donc c'est 3096 dirhams ou euros ou comme vous voulez. Voilà, donc كانت هذه la correction ديال l'exercice ديالنا كيما شفتوا la fonction recherche verticale تري اوتيل تتنفعنا بزاف تتوفر علينا بزاف ديال الوقت باش نربحوا الوقت ونكونوا بلو براتيك و بلو رابيد في لو ترافاي ديالنا هذه فاكتور اللي خدات لنا تقريبا واحد 10 à 15 minutes mais après pour établir une facture باش تعمر فاكتور للكليان ديالك كتاخذ لك ميم با واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق لا ميزون فورم هي بالنسبه لا ميزون فورم فيمكن لكم ترجعوا لي فيديو اللي غنخليكم في صندوق الوصف باش تشوفوا لا ميزون فورم كي تنديروا لها لا فونكسيون ريشيرش فيرتيكال اسوسيناها لا فونكسيون سي ايرور باش هذوك لي زيرور اللي تيبانوا في لي سيدول نحيدوهم افيشيو في بلاصتهم دوطخ شوز هنا حنا اون افيشي دي فيد ما بان والو نتمنى ان هذا الفيديو هذا يفيدكم كانوا عندكم شي اسئله يمكن لكم تخليهم لي في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت مشاهدينا الكرام شكرا مره اخرى لمتابعتكم ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه وديروا واحد ابوني وجيم وتخليوا ان كومونتير في لاشين باش تدعمونا شكرا جزيلا والى فيديو قادم بحول الله